السلام عليكم. غنشوفو كيفاش نقدو نانستاليو ليديتور ديال جافا اللي مشهور بزاف اللي هو اكليبس. هو دابا لحد الان احسن ايديتور كاين في جافا. يعني الا بغيت نبروغرامي جافا خصني لابد نتيليشارجي هاد الايديتور هذا ونانستاليه. دونك الحاجه الاولى هي كاين بزاف ديال ليديتور مشهورين، كاين نسبيا جي كرياتور جي بولدان، مي كيبقى اكليبس هو دابا احسن واحد فيهم. يعني اكليبس هو احسن ايديتور ديال جافا. دونك كنحاولو نانستاليوه. غنديرو داونلود اكليبس، داونلود اكليبس جافا. هنا غنمشيو نديرو هادي اكليبس اي دي فور جافا ديفلوبر، نكليكي عليها. دونك في هاد البلاصه هادي غنكليكي على هاد داونلود هادي، داونلود 64 بت، كليكي عليه. هنا كاين لي زوطخ ليان بحال دابا اللي عندو الماك ولا اللي عندو اوتر. نرجع لهنا، هنا اللي عنده 32 بيت و 32 بيت يتيليشارجي هذا، اللي عنده الماك يتيليشارجي هذا لينكس. هادو هما لي فيرسيون اخرين. دونك بالنسبه لينا حنا هذا راه هو هاد ويندوز 64 بيت. يعني نقدر يا اما نكليكي على هذا ولا نمشي نكليكي على داونلود 64 بيت. دونك غنكليكي على داونلود اي ابري نكليكي على داونلود عاوتاني. دونك غنساين هو عطاني انه عاد تيليشارجا. غنقول له اونجستري في البيرو باغ اكزومبل، اونجستري. دونك التيليشارجمون ديالو راه اون كور. كليكيو على ليكزيكوتابل. دونك غنتيليشارجي هاد لا فيرسيون هذا Eclipse IDE for Java Developer. هي لا فيرسيون اللي صالحه لينا. دونك غنلونسي لانستالاسيون، غنقولو انستال. يعني في هاد السنوات الاخيره مبقيناش محتاجين اننا نمشيو نانستاليو جي دي كا و جي ار باش اننا نخدمو. دونك هو كيتكلف بالانستالاسيون ديال لي بيبيوتيك ديال جافا. يعني جي دي كا ولا جي ار محتاجينش دابا نمشيو نتيليشارجيوهم نانستاليوهم، هو كيتكلف بالانستالاسيون ديالهم. يعني يسوفي انني نانستالي اكليبس اوتوماتيكمون. لانستالاسيون راه هاك اوتوماتيكمون كنلقاو لي بيبيوتيك انتيغري في السيستم ديالنا.
Donc, il suffit de bien cliquer là, lancer. Donc, في هذا النيفو هذا خاصني نعزل ليتاب لومبلاسمون فين غنسجل لي بروجي ديالي ديال جافا. دونك لي بروجي ديالي انا بحال اللي كنحدد واحد ليسباس دو ترافاي، غنكليكي عليها هادي ونعزل لومبلاسمون فين باغي نسجل لي بروجي اللي غنخدمو في جافا. دونك غنمشي نكليكي باغ اكزومبل هنا، غنكليكي نكري واحد دوسي جديد نسميه جافا work. دونك work سبيس، بمعنى انا بغيت نانستاليه في هاد لومبلاسمون، بغيت انا لي بروجي ديالي تحطوا لي في هاد الدوسي هادو. غنكليكي على سيليكسيوني ان دوسي، دونك حددت الشومه فين غنحط، غنكليكي على لونس. دونك ها هي اكليبس انستالات. باش نتاكد انه كلشي خدام غنفيرمي هاد ويلكم هادي، غنفيرميها، وهنا غنقول له كريي ا جافا بروجيكت باش نديرو جوست ديك الميساج هل الوورد باش نقولو فوالا بلي راه دازت لانستالاسيون، يعني داز انستالات جافا كوم يلفو. دونك هنايا غنمشي نسميه تيست تيست جافا، نشوفو واش غيخدم. هذا هو السميه ديال البروجي. دونك هنا يكفي ندير فينيش مباشره، نكليكي هنا، نكليكي سورس، نكليكي دغوات. هنا لابد باش نخدم خصني لابد نكريي شي كلاس، ولا بغيت هاد لا كلاس انها تلونسا، انها تيكزيكوتا، خصني ندير المين، نكوشي المين هنا، غنكوشي المين وغندير هادي جوست اون كلاس تيست تيست هلو، غندير فينيش. اي حاجه درناها دابا في هذا المين، هذا هو البروغرام. دابا اون فوا لونسيو هاد لابليكاسيون، لونسي هاد البروغرام، الا كليكيت هنا هادي هي لا فونكسيون برينسيبال، هي هاد لا فونكسيون مين، يعني هي اللي غتيكزيكوتا. غندير سيسو سيستم، غنكتب سيستم، دابا غنافيشي هلو باش نافيشي عندنا لا كلاس سيستم بوان اوت بوان برينتلن، هي برينتلن هي لا فونكسيون اللي كتكلف بلافيشاج. بمعنى الا جيت نافيشي شي ميساج هنا خصني نكتب الميساج ديالي، هنا خصني نكتب الميساج ديالي. دونك يعني دابا سيستم اون فوا نبغي نافيشي شي حاجه خصني نديرلو سيستم بوان اوت بوان برينتلن، هي لا فونكسيون في جافا اللي كتمكننا باش نافيشيو شي حاجه في الكونسول. دونك الا اكزيكوتيت وخرج لي هاد الميساج في الكونسول كتعني انه جافا ها اكليبس انستالا كوم يلفو، ولي بيبيوتيكس انستالاو ديال جافا اوتوماتيك راهم دابا ديجا انستالي. غنكليك على هادي باش نشوف واش. دونك هنا قال لي اونغوجيستري، الا ما كانش الفيشي ديالنا مسجل يعني حدا هاد ايطوال غيعطيني هاد الميساج هذا، غنكليك على اوكي. دونك ها هو عطاني في الكونسول، كنشوفو الكونسول ها هو هنايا، ها هو عطاني هلو وورد. دونك